السلام عليكم ومرحبا بكم في وصفه جديده من قناه ماريا كويزين. اليوم ان شاء الله راح نديروا وصفه رمضانيه واللي هي شربات بدون مواد حافظه، يعني ما راحش نديروا لها حتى حاجه فيها ماده حافظه، تجي بزاف بنينه منعشه وبحبه برتقال وحبه ليمون. راح تخدم لك حوالي ريتله ونص تاع الشربات. بسم الله. عندي حبه تاع البرتقال، شوفوا لهنا ما راهيش كبيره بزاف، وحبه تاع الليمون. واذا ضاعفتوا المقادير راح تخرج لكم حوالي 3 ريتلات تاع الشربات، يعني كميه كبيره. نجيب لهنا سكرفج ديالي، راح نسكرفج هذاك البرتقال والليمون وبلا ما نلحق لهذيك القشره البيضاء. يعني هاد الملاحظات كنت عطيتهم لكم من قبل كي خدمت لكم الزاز تاع البرتقال والليمون. دائما ما تلحقوش كما نقولوا هذيك القشره البيضاء، ومن الاحسن تسكرفجوها في هاد الصغيره كامل. دوك تشوفوا علاش كي نسكرفجوها في هذيك الصغيره تطلق الماء ديالها، وهذاك راح نسحقوه. شوفوا كيف سكرفجتها، ما لحقتش كامل لهذاك الابيض. وراح نزيد نتعامل مع القارص بنفس الطريقه اللي خدمت بها التشينه. بهذا الشكل. في هذه المرحله شوفوا كيفاش يعني تحسوها طلقت لكم واحد العصاره. شوفوا واش راح ندير، راح نضيف عليها كاس تاع السكر الخشن. سعه الكاس 240 مليلتر، 240 مليلتر يعني الكاس اللي تعودنا عليه. ونبقى هكذا نحرك في هذاك الزاز مع هذاك السكر حتى يطلق لي كما نقولوا السكر هذاك يطلق روحه شويه. وهذه الخطوه علاش نديروها؟ باش هذاك الليمون والبرتقال يطلقوا العصاره ديالهم في السكر. هذيك اول مرحله. واهم مرحله في الشربات هذه، يعني ما نضيفوا لها حتى حاجه، ما نضيفوا لها ني ياغورت ني هذاك لاسيد سيتريك، ما كان حتى حاجه حافظه ولا ماده حافظه راح نضيفوها لها. شوفوا كيفاش ولا اللون ديالها. في هذه المرحله نضيف عليها كاس تاع الماء بنفس الكاس، ونزيد نحرك كامل كيف نحرك مليح. وهاد الوصفه مقادير جد مضبوطه، يعني عطيت لكم المقادير المضبوطه. نجيب لهنا كسرونه وراح نفرغ فيها هذاك الخليط. واش راح ندير؟ راح نديرها على النار. اسمعوني مليح، راح نديرها على النار ونبقى نحرك فيها، ما تخلوهاش وحدها. كي تبدا تغلي نحسب لها 5 دقائق ونطفي عليها. شوفوا هاد الخطوه في الشربات راح تزيد تضيف لها بنه هايله. البنه تاع الشربات راهي كامل في هاد الخطوه البنات. كي نديروها على النار شغلنا نخدموا مركز البرتقال والليمون. الذوق تاع البرتقال والليمون راح يبان كامل في هاد السيغو اللي خدمناه. شوفوا كي بدات تغلي حسبت 5 دقائق بلا ما نحي يدي عليها، قعدت نحرك فيها. كي بدات تغلي صاي وليت ما نحركهاش، وخليتها 5 دقائق وطفيت عليها. نعاود نجيب الغيسيبيون تاعي نخليها تدفى شويه ومن بعد نعاود نرجعها للغيسيبيون. ما نصفيها ما والو البنات، مازال ما لحقناش المرحله تاع نصفيوها. هنا خدمنا مركز البرتقال والليمون. واش رحت درت؟ هذيك الحبه تاع التشينا رحت عصرتها، خرجت لي كاس الا ربع تاع البرتقال. هذيك الحبه رحت عصرتها خرجت لي كاس الا ربع. وتاني رحت عصرت هذاك الليمونه خرجت لي حوالي 4 كاس تاع الليمون. وجيت لهنا فرغتهم بهذا الشكل ونخلط كامل كيف. وراح نجيب ريتله تاع الماء، ريتله كامله تاع الماء. هاد القرعه فيها ترفد نص ريتله، درت نص ريتله الاولى وراح نزيد ندير نص ريتله ثانيه، يعني ريتله تاع الماء مع الكاس الاول اللي درناه في السيغو مع عصير البرتقال والقارص. هذيك يدخل لكم حوالي ريتله ونص تاع الشربات من اروع وابن
الشربات بزاف هايله منعشه، ماشي كامل حلوه. راح نضيف لها مغرف صغيره لافاني في هذه الخطوه باش تقعد الذوق تاع لافاني، ونزيد عليها 3 مغارف كبار حليب. بالنسبه للحليب كي تضيفوه في هذه المرحله ما راح يروب ما والو، وشنو من الاحسن الحليب غليوه. ونحرك كامل كيف كيف. ضفت لها حوالي 2 مغارف ولا 3 مغارف تاع الحليب هذا مكان، وشوفوا اللون تاعها جا ما شاء الله، يعني بدون اضافات بدون ملونات بدون منكهات، وجا ما شاء الله. تقدروا تعوضوا هذاك الحليب بالياغورت، ما تستعملوش الياغورت اللي فيه المواد الحافظه، استعملوا الياغورت الطبيعي. ونجي ندير لهنا شرائح تاع الليمون مع شرائح تاع البرتقال وشويه تاع النعناع. واللي يحب الذوق تاع المزهر، يعني بزاف الشربات تجي فيها الكو تاع المزهر، يزيد المزهر يقعد ليكم. زيدوا حوالي 2 مغارف كبار تاع المزهر، انا ما نحبش الذوق تاعو. ونديرها تبرد وراح نتلاقاو في صحن التقديم. نجي لهنا نقدمها لكم، خليتها بردت. شوفوا القوام تاعها شحال هايل، اللون تاعها بزاف شباب، والمذاق تاعها روعه. يعني شوفوا لو كان تجربوها راح تعتمدوها، جد صحيه بنينه، ماشي كامل حلوه البنات، تجي الحلاوه معتدله. وغير بحبه برتقال وحبه ليمون خدمت لي كميه ما شاء الله. انا صراحه في رمضان نموت عليها، لازم تكون حاضره في رمضان. والسعر تاعها حوالي 10,000 12,000 ريت لا برك. وتاني اللي تبع برا ديروا حسابكم باللي مستحيل يدير لكم فيها القارص، يخدموا غير بلاصيد سيتريك وهذاك لاغون باتاغون بذوق الليمون، هذا باش يخدموا ويبيعوها غاليه. مي هذه صحيه 100% وبزاف بنينه. في الاخير معليا غير نقول لكم شكرا على المشاهده، الى وصفه لاحقه ان شاء الله. سلام.